بالنسبة للإكزرسيس 3 قال لنا dans le montage ci-dessous le transistor bipolaire au silicium possède un gaz statique de valeur égale بيتا. عطانا بلي كاباسيتي مهم اللي خصكم تعرفوا بلي في لو ترانزستور بيبولار كنخدموا في سواء كنخدموا في واحد الريجيم لي فاريابل ريجيم ديناميك او ريجيم ستاتيك يعني دو بولاريزاسيون كيتسمى بحال هكا بولاريزاسيون. و في الديناميك كنرومبلاسيو لي كاباسيتي بدي فيل و في الريجيم ستاتيك كنرومبلاسيوهم باغ سيركوي اوفير. دونك هنايا قالك عطانا الترانزستور وقالك trouver par application du théorème de Thevenin en fonction des données du montage le circuit équivalent de polarisation à deux sources. بون هنايا عندنا قال لنا اول حاجه قال لنا في باللي راح خدامين في الريجيم دو بولاريزاسيون، يعني هاد لي كاباسيتي خصني نطيرهم، خصني نطير هادي سيركوي اوفير كطير لي هاد طونسيون فاريابل غتبقى عندي R1 RC لو ترانزستور RE و OCC. المهم باش نديرو تيفنن راه ديجا درت فيديو على درت رابيل على تيفنن، خصك تشوفو وتجي لهنا تشوف هادشي كيفاش. المهم بالنسبه لفاش عوضت لي كاباسيتي بدي سيركوي اوفير لقيت هاد المونتاج هذا. المهم بالنسبه لاتونسيون OCC هي اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنا يعني نرجع هاد OCC نديها هاد R1 ديالها ونقسم هنايا بحال قلتي غنقسم هاد الترانزستور غنحلو غندي هاد الجهه ندير البلاصه اللي هي وهاد الجهه نخليها بوحدها هنا وغيولي عندي زعما دو ديال لي طونسيون دو ديال لي سورس دو طونسيون يوليو عندي. هي داكشي اللي درت هنايا صافي. غنجي غنابليكي تيفنن هنايا هادي كامله هي لا شارج اللي عندي بالترانزستور ديالها بلي ريزيستونس بلا طونسيون هادشي كامل لا شارج غنحيدها كما كندير في تيفنن وغنشوف اول حاجه كنحيدها. ثاني حاجه غنشوف ار دو تيفنن كيفاش كنحسبها كنرومبلاسي لي سورس دو طونسيون باغ دي فيل و لي سورس دو كورون باغ دي سيركوي اوفير يعني او سي سي غتولي هي فيل. وهنايا غادي نحسب ار دو تيفنن بقات لي غير ار 1 يعني ار دو تيفنن كتساوي ار 1. دوزيام ايطاب غنحسب او دو تيفنن هي لا طونسيون في ا بي ا فيد يعني غنشوف هنايا هاد لا طونسيون يعني تخيلوا كاينه او سي سي هنايا يعني اي ا بي غتساوي او سي سي بلس ار 1 فوا اي وهنا اي راه كيساوي زيرو يعني غطير ليا ار 1 فوا اي غتمشي زيرو غتبقى غير او سي سي يعني او دي تيفنن غتساوي اي ا بي ا فيد غتساوي او سي سي. فوالا بالنسبه للكيستيون الاولى. الكيستيون الثانيه déterminer à partir du circuit équivalent en régime linéaire le point de fonctionnement statique avec IE égale à IC. دابا خصنا نجبدو لو بوين دو فونكسيونمون اللي هي اي سي اي بي في بي او في سي او اكسيتيرا. هادي هي البوين دو فونكسيون لو بوين دو فونكسيونمون ستاتيك وعطانا اي سي كتساوي اي او. دونك وعطانا لو ترانزستور اي او سيليسيوم يعني في بي او كتساوي 0.7 يا 0.7 يا 0.6 تقريبا بحال بحال. صافي هذا هو المونتاج ديالي. هنايا غنجبد اول حاجه غنجبد اي بي غندير هنايا هاد المايل هادي غنخدم في هاد المايل او دو تيفنن موان ار دو تيفنن فوا اي بي موان في بي او ايكال موان ار او فوا اي او اللي هي اي سي اللي هي بيتا اي بي حيت اي سي هي بيتا اي بي و اي سي كتساوي اي او يعني اي او هي بيتا اي بي موان ار او اي او ايكال زيرو و اي او هي بيتا اي بي يعني غنعمل باي بي ار دو تيفنن بلس بيتا فوا ار او و او دو تيفنن موان في بي او ايكال زيرو. دونك اي بي غادي ندي هادشي لهيه وغنخلي او دو تيفنن موان في بي او وغنقسم على ار دو تيفنن بلس بي ار او. ها هي اي بي لقيتها. اي سي هي بيتا اي بي هي بيتا فهادشي جبت اي سي جبت اي سي و اي بي. دابا اي او كتساوي اي سي يعني اي او ديجا مشبوده. دابا غندير المايل اللي من لهيه غنخدم هاد المايل هادي يعني ار او فوا اي او اللي هي اي سي بلس
VCE plus RC fois IC moins ECC égale à 0. Voilà. يعني RE plus RC fois IC غنعمل IC كتساوي ECC غنديها لهيه موان VCE. صافي غنجبد ديك الساعة VCE، غندي VCE هنا وندي هادشي لهيه. صافي غنجبد VCE، غنعوض هنا IC هي بيتا إي بي، لي إي بي راه ديجا لقيناها، ديجا لقينا IC أصلا هنايا ها هي. صافي وغنحسب VCE غنخليها فحال ما هكا حيت هو أصلا معطانيش لي فالور، يعني كنجبدهم عادي غير بلي غولاسيون. بالنسبة لا كيسيون الأخرى قالك quel est le paramètre naturel qui influence ce point de fonctionnement. باينه هو لا تمبيراتور هي البارامتر الوحيد اللي ناتوريل كيأثر لينا على ترانزستور. لا جوستيفيكاسيون هي حيتاش بيتا ديبون دو لا تمبيراتور.